مساء الخير شباب. اليوم بين ايدينا الراوتر الدي لينك الدي اس ال 2750 يو. راح نقوم بمراجعة سريعة لهذا الراوتر ونتعرف على محتويات صندوق ونتعرف كذلك الأمر على طريقة البرمجة وضبط الإعدادات. ومثل العادة يا شباب قبل ما نفتح كرتونة أي جهاز إلكتروني بنقرأ شو مكتوب عليها. وايرلس ان 300 ADSL2 موديم راوتر. أكيد هذا الراوتر بياخذ خطوط الدي اس ال العادية، خطوط الهاتف. عندي بالأسفل تحت عدة أمور رح نتعرف عليها. أول شغلة عم يقول لي سرعة نقل البيانات بالوايرلس هي 300 ميجا بايت. كذلك الأمر بياخد فلاش ميموري لحتى أوصل عن طريقه فلاشة خاصة بشرائح ال 3G. أما بالنسبة للهوائيات الخاصة فيها هي 5 DPI. كذلك الأمر سهولة بضبط الإعدادات، بالإضافة أنه بيدعم ال IP فيرجن 6. وكذلك الأمر حماية داخلية ضمن السوفت وير لأي برامج للتجسس. من الأسفل ما عندي أي شيء يذكر إلا أنه 2 من الكفالة. من هذا الطرف عم يقول لي شو هن المحتويات الكرتونة، طبعا الشاحن والوصلات وما إلى هنالك هلا رح نشوفهم، بالإضافة لأدنى المواصفات لبرمجة هذا الراوتر ككمبيوتر أو نظام تشغيل. أما من الطرف الثاني للصندوق مواصفات الراوتر بشكل عام، الشبكات الوايرلس عامل عليها أو شبكات الآيثرنت، الكابلات العادية، كذلك الأمر أنظمة الدي اس ال الموجودة بالداخل. وأخيرا من خلف الراوتر طريقة التوصيل وشكل الراوتر بشكل عام وشرح عن المنافذ، كذلك الأمر أنه بيدعم اللغة العربية. أول ما فتحنا الصندوق وجدنا قدامنا الراوتر، رح نشيله على جنب. كتيب تعليمات ما بيدعم اللغة العربية، كتيب تعليمات تاني بيدعم اللغة العربية وفيه طريقة التوصيل. عندي كابل للهاتف، عندي كابل شبكة وهو خاص ببرمجة الراوتر أو وصل الراوتر على أي جهاز كمبيوتر أو شاشة. كذلك الأمر عندي فلتر، وطبعا كالعادة نرجع نذكر بطريقة توصيل الفلتر. الخط الرئيسي اللي قادم لعندك على البيت بيدخل بهذا المكان الفرداوي وبيخرج عندي مخرجين، واحد مكتوب عليه موديم اللي هو بيروح للراوتر فقط، وعندي الخط الثاني مكتوب عليه فون بيخرج لعند الهاتف او جميع خطوط الهاتف بالمنزل. ما بصير اخذ للهاتف من قبل الفلتر، ما بصير اخذ للراوتر من قبل الفلتر. واخيرا ادابتر الشحن اللي بين ايدي وهو بيجي عادة 12 فولت 1 امبير. اما بالنسبة للراوتر بيجي عندي بكيس بهذا الشكل. بالنسبة لمقدمة الراوتر مثل ما أننا شايفين في عندي عدة أضواء بهذا المكان أو ليدات. الليد الأول المعروف اللي هو زر الباور أو التشغيل الخاص، في عندي 1 2 3 4 هن منافذ الشبكة الموجودين بالخلف، بالإضافة لضوء الواي فاي وهو دليل على أنه شبكة الوايرلس شغالة، إضافة لضوء WBS منفذ USB له ضوء خاص فيه في حال وصل فلاشة، بالإضافة لضوء DSL دليل على أنه البوابة شغالة بالمقسم، وأخيرا عندي ضوء الانترنت دليل على أنه برمجة الراوتر صحيحة وأنه ميزة الانترنت أو خدمة الانترنت شغالة بمزود خدمة الانترنت. بالنسبة لأطراف الراوتر ما عندك أي شيء يذكر إلا أنه في عندي منافذ للتهوية بكل مكان. أما بالنسبة للمنافذ الخلفية للراوتر عندي منفذ ل 12 فولت الخاص بتغذية الراوتر، زر إيقاف وتشغيل الراوتر، بالإضافة لزر لتشغيل وتعطيل ميزة WBS، وزر إضافي لتشغيل ميزة الوايرلس أو إطفائها، بالإضافة لمنفذ USB اللي ذكرناه. وعندي 4 منافذ للشبكة بهذا المكان، وواحد من هذا المنافذ بالإمكان تحويله لوان أو لان، إضافة لكابل DSL أو كابل خط الهاتف اللي بيوصله بهذا المكان. أما من خلف الراوتر بشكل عام في عندي زر لوضع دبوس لحتى أعمل ريسيت للراوتر. بهذا المكان بوضع دبوس وبضغط لمدة 10 ثواني وبيعمل ريسيت أو ضبط مصنع كامل للراوتر، إضافة لواجهة الدخول اللي هي 192.168.1.1 ولا رح نشوفها على الكمبيوتر، وأكيد الدخول عن طريق عبارة admin والباسورد هي admin. وهلأ يا شباب ننتقل لجهاز الكمبيوتر لحتى نتعرف على طريقة برمجة وضبط إعدادات هذا الراوتر. وبعد ما انتقلت لجهاز الكمبيوتر يا شباب بدخل على أي مستعرض انترنت عندي وبكتب العنوان التالي 192.168.1.1 وبضغط انتر. تطلع لي الواجهة اللي قدامي هون وبأدخل كلمة المرور ادمن. فورا تظهر عندي واجهة الإعداد السريع سيت اب ويزر. بضغط على التالي. بهذا المكان ما بعدل أي شيء بضغط على التالي. من هذا المكان بخليه DSL، وبهذا المكان إما بختار سيريا أو بختار أذر، وأنا بفضل أذر. العبارة اللي بعد منها من تلقاء نفسها بتصير أذر. البروتوكول بختاره PPPoE. طبعا هي الإعدادات يا شباب ملاحظة مهمة جدا للجمهورية العربية السورية، اللي بغير مناطق أو غير دول ممكن تكون الإعدادات مختلفة. أنا عم بشرح للدولة السورية.
بالنسبة للبروتوكول بختاره PPPoE، وطبعا في ملاحظة مهمة جدا، أنا هلأ بضبط الإعدادات في الجمهورية العربية السورية، بالتالي جميع الإعدادات هي خاصة بسوريا. أنت بالنسبة لدولتك ممكن في إعدادات خاصة تاخذها من مزود خدمة الإنترنت اللي خاص عندك. إذا بروتوكول PPPoE، وبالنسبة للإنكريبشن بختاره LLC. أما بالنسبة للVPI هي 8، وبالنسبة للVCI هي 35. بنزل لتحت شوي، في عندي اليوزر نيم والباسورد، والباسورد اجباري بدي اكررها مرتين. من وين بجيب اليوزر نيم والباسورد؟ من مزود خدمة الانترنت اللي عاطيني الانترنت لعندي على البيت. بعد ما وضعت الايميل والباسورد اللي اعطوني اياهم مزود خدمة الانترنت بضغط على التالي. بهذا المكان بختار اسم الشبكة، رح سميها فرضا حرف الدي، ومن هذا المكان بختار البيست WBA2 وبحط باسورد للوايرلس. اذا هون اسم شبكة الوايرلس، وهون كلمة المرور الخاصة فيها. في حال بدي اعملها مخفية، هي الفيزبل بحطها انفيزبل، بتصير مخفية. انا لا، رح خليها ظاهرة بهذا الشكل. وطبعا اكيد فوق enable wireless network، يعني شبكة الوايرلس فعالة وليست مخفية. تمام، اذا بشيل اشارة الصح من هذا المكان بتنقطع شبكة الوايرلس كليا، ما عاد بتظهر لا مخفية ولا غير مخفية. تمام، انما بهذا المكان بفعلها، ومن الفيزبل او انفيزبل بخفيها. بوضع باسورد ما يقارب ل8 احرف او 9 احرف، ومن ثم بضغط على التالي. بهذا المكان عم يقول لي بالنسبة لواجهة الدخول كانت العبارة هي ادمن، بتحب تغيرها؟ انا بفضل انه خليها مثل ما هي، مشان امتى ما رجعت لها اتذكر انه كلمة المرور المعروفة والاعتيادية لكل الراوترات هي ادمن. بامكاني اعمل سكيب مشان تضل كلمة المرور هي ادمن. بهذا المكان بيعطيني جميع الاعدادات اللي انا نزلتها، وبقول له ابلاي تطبيق. وهيك بنكون خلصنا من برمجة الراوتر لاول مرة كونه انه جديد. طيب انا مبرمج عندي الراوتر سابقا وحابب اعدل بعض الامور من كلمة المرور، او جبت اعدادات جديدة للانترنت بدي اعدلهم. في داعي اعمل ضبط مصنع وفرمة الراوتر؟ لا، ما في داعي. فيك من هون تعدل اي اعدادات موجودة سابقا على الراوتر. بالبداية صفحة السيت اب الاولى فيها ويزرد اللي فيها تضبط اعدادات جديدة للراوتر. عندي انترنت سيت اب، من هذا المكان فيك تعدل اعدادات الانترنت اللي انت اساسا كنت واضعها. توضع اشارة صح بهذا المكان وبتضغط على edit، تطلع لي الاعدادات القديمة وفيني اعدلها كلياتها. او بالامكان اضغط عليها واعمل ديليت لحتى احذف هي الاعدادات كليا، او اعمل اد لحتى اضيف اعدادات اضافية. بنتقل عن تبويب الوايرلس واللي فيه وايرلس بيزك ووايرلس سكيورتي. الوايرلس بيزك اللي هي اسم الشبكة، ومن هذا المكان الباندويث بحطها 20 مع 40. بالإضافة للوايرلس تشانل أنا بفضل إنه تخليها أوتو مشان ما تتعارض مع أي شبكات أخرى. في ناس بيقولوا لك حط رقم 1، في ناس بيقولوا لك حط رقم 5 أو 6، يعني الموضوع بيرجع لك. أنا بفضل خليها بحالة الأوتو. وأكيد يا شباب برجع بذكر من هذا المكان فينا نخفيها وفينا نظهرها. Unvisible مخفية، Visible يعني ظاهرة. بعد ما انتهيت من الضبط بضغط على Apply. برجع لعند تبويب الوايرلس وبنزل لتحت شوي، عندي وايرلس سكيورتي بضغط عليها. بهذا المكان بإمكاني أضبط الباسورد الخاصة بالوايرلس. عندي السكيورتي مود أنا بفضل تكون بحالة الأوتو WPA or WPA2. تمام؟ بالتالي بتكون التوافقية عالية جدا بالاتصال مع أي جهاز بيقبل شبكات الوايرلس، مثل الشاشات الذكية، الموبايلات، التابات، اللابتوبات. بنزل لتحت شوي، وهذا الخيار طبعا أكيد رح خليه مثل ما هو. وبالنسبة للباسورد بهذا المكان فيني أعدلها، وبضغط على عبارة أبلاي. بنتقل عن تبويب اللوكال نتورك. بهذا المكان في عندي الاي بي الخاص الاساسي تبع الراوتر اللي هو 1.1. طيب اذا هذا الراوتر بدي اوصله على راوتر ثاني، الثاني طبعا هو الاساسي، وهذا راح يكون هو الراوتر الفرعي. من هذا المكان بغير الاي بي تبعه لرقم 2 او 3 او 4 حسب عدد الراوترات المتصله مع بعضهم. ملاحظه مهمه جدا شباب، الراوتر متصل مع راوتر ثاني بكابل شبكه وليس لاسلكيا. هي ملاحظه مهمه جدا، وهذا الشيء اللي احنا شرحناه سابقا طبعا عنا على القناه. بالإضافة عندي خيار الانيبل DHCP سيرفر، اللي من هذا المكان فيني وزع الاي بيات. هو ببلش من عند ال 33 وبينتهي لعند ال 199. فيك تغير هذا الخيار بحيث انه يوزع اي بي مثلا من عند ال 100 لعند ال 200، ما عندك اي مشكلة. وفيك تعطله كليا في حال وصلنا هذا الراوتر على راوتر ثاني اساسي. تمام، هي ملاحظة مهمة جدا. طبعا هذا الشرح يعني عفوا متقدم شوي للناس اللي بيشتغلوا بمجال الشبكات او بدهم يوصلوا عدة راوترات على راوتر واحد. بدي اعطل هذا الخيار، والاي بي اللي فوق بدي اخليه رقم 2 او 3 اذا كان عندي راوتر اساسي غير هذا.
وضمن تبويب الشبكة فيني حدد DNS سيرفر. بهذا المكان فيني حدد DNS خاص فيني، فمثلا DNS جوجل 8888 أو فيني أحط DNS 1111. طبعا هذا DNS فيك تثبته بقلب الراوتر بحيث بشكل دائم يضل DNS واحد وما تاخذ DNS الخاص بمزود خدمة الانترنت. أنا من وجهة نظري بخليه enable static DNS، وأكيد بعد ما انتهي من كل تعديل لازم اضغط على apply. تبويب التايم اند ديت اللي بداخله فيك تعدل الوقت الخاص فيه او ياخذ المنطقه الزمنيه الخاصه بديلينج. طبعا هذا الموضوع راجع لك، انا من وجهه نظري بتركه ديفولت بدون اي تعديل. وهلا يا شباب بنتقل عند صفحه الادفانسد. الصفحه الاولى بالادفانسد هي ادفانسد وايرلس. داخل ادفانسد سيتنج او الاعدادات المتقدمه للوايرلس بنزل لتحت شوي، نفس اسم الشبكه فيني غيرها من هذا المكان، ومثل العاده ظاهره او مخفيه مثل ما عرفتكم قبل شوي. وفي عندي ماكس كلانس، يعني قديش عدد اليوزرات اللي بيقدروا يشبكوا على الوايرلس بآن واحد. طبعا هو حاطط 16، بالامكان رفعهم لعند ال 31. هو عم يقول لك من 1 ل 31، يعني فيك انت تحدد 10 فقط. بالتالي انتم 10 بالبيت. اذا اي شخص حب يتصل بالشبكه لا يمكن يتصل لانه انتم بالاساس 10 متصلين. تمام، بقى فيك تحدد عددهم. انا من وجهه نظري خليهم 31 اعلى قيمه لهذا الراوتر يقدر ياخذ. بلاحظ انه في عندي تحت هون شبكات الضيوف. بهذا المكان فيني اعدل او فعل شبكه خاصه بالضيوف، سميها مثلا ديلينج جيست مثل ما احنا شايفين، وفيني خليها ظاهره او مخفيه، وفيني احدد عدد اليوزرات اللي يقدروا يدخلوا عليها. فمثلا رح اخليهم بس فقط 2، وبمجرد الضغط على ابلاي بيتم التفعيل. برجع لعند ادفانسد وايرلس، في عندي سكيورتي سيتنج. بهذا المكان مثل العاده ومثل ما ذكرنا سابقا بنعدل الباسورد الخاصه بالوايرلس، ولكن في شيء اضافي انه فيني احط باسورد خاصه لشبكه الضيف الاولى لشبكه الضيف الثانيه. فمثلا لما بختارها من هذا المكان بمجرد هو عم يقول لي طبعا انت مالك مفعله لازم تفعلها للشبكه، بمجرد تفعيلها بعمل ابلاي بيطلع لي هون مكان لوضع الباسورد الخاص بشبكه الضيف. واخيرا ضمن ادفانسد وايرلس بنتقل عند WBS Setting. بهذا المكان من الضروري جدا تعطل هي الميزه لحتى لا يتم اختراق الراوتر عندك. تضغط على ابلاي. عندي تبويب خاص بال 3G او هي الفلاشه الخاصه بوضع شريحه 3G بداخلها، اسمه 3G Configuration. بهذا المكان فيك تضبط الاعدادات الخاصه فيها. إضافة لعندي تبويب البروتوكول كنترول في بقلبه الماك فلتر. من هذا المكان أصدقائي فيني ضيف قائمة بليستة موبايلات محظورة على هذا الجهاز، أو قائمة بليستة ماكات خاصة بموبايلات مسموح فيها أن تفوت على هذا الجهاز. فمثلا عندي هون بلاك ليست مثل ما أننا شايفين. إذا بضغط أبلاي بعمل آد من تحت، وبهذا المكان بضيف اسم شخص محمد مثلا، وبحط الماك ادرس الخاص فيه. تمام، بهذا المكان وبضيفه. فيني احدد له ساعات معينة او ايام معينة ليدخل على الراوتر او يقدر يتصل بشبكة الواي فاي. وطبعا هون نحن شو قلنا انه هو بلاك، يعني هو بالقائمة السوداء. تمام، وفيني احط وايت ليست او القائمة المسموح لها انه تفوت بساعات معينة او اوقات معينة. طبعا شرح هذا الموضوع يطول جدا ولكنه بسيط جدا، فقط بمجرد وضع الماك ادرس بمجرد الموافق ابلاي الامور جاهزة. عندي فلترنج اوبشن بداخله عدة فلاتر فيني اضيفها من هذا المكان. اد فلتر مثلا عم يقول لي الانترفيس من انو واجهة بدك تعمل فلتر لشبكة ضيف، فلتر لاسم الواي فاي، لاي شيء عندك فيك تعمل له فلاتر خاصة. بالإضافة لفاير وول خاص بهذا الراوتر بيمنع عنك هجمات التجسس. وبهذا الراوتر يا شباب في مكان خاص لإضافة DNS لكل شيء عم يمر بقلب الراوتر. فمثلا من هذا المكان أنا بختار الBVC اللي هي 8/35 اللي هي نفس إعدادات الإنترنت عندي، وبختار يوز عندي البرايمري DNS سيرفر والسكندري DNS سيرفر. فمثلا DNS جوجل بيجي على هذا الشكل. تمام، وبيجي بهذا الشكل هيك. بالتالي فيني خلي DNS السيرفر الخاص بجوجل هو الاساسي لكل الراوتر. طبعا غير DNS اللي ارجيناكم اياها قبل شوي على اللان، على شبكات الكابلات العاديه. هون على كل الراوتر وايرلس مع شبكات لان داخل الراوتر. وما ننسى الضغط على عبارة ابلاي لتطبيق هي الاعدادات. عندي تبويب النتورك تولز بقلبه اوبشن كتير كبيرة، من بيناتها ال ADSL. بهذا المكان نعمل Enable DSL وبنعمل All لكل جميع أنواع بروتوكولات DSL اللي بيقدر المقسم يخدمك فيها. أما بالنسبة لخدمة UPnP وهي خاصة بتبادل ملفات التورنت يفضل تكون بحالة تفعيل.
إضافة لخدمة الروتينج اللي عن طريقها فيني ضيف ميزة الاي بي تي في داخل هذا الراوتر، طبعا عن طريق ستاتيك روت. ضمن هذا الراوتر في عندي تبويب الجدولة اللي بيخليني أنشئ جدولة خاصة بالفايروول أو جدار الناري أو الحماية ضمن هذا الراوتر. بعمل آد مثلا بسميه لجدار الحماية رقم 1 رقم 2 مثلا بأيام معينة أو طول الأسبوع، تمام، من ساعة كذا حتى ساعة كذا فيني أعمل فايروول بساعات معينة. بنتقل عن تبويب المانجمنت واللي بداخله أمور خاصة بصيانة هذا الراوتر. التبويب سيستم مانجمنت من هذا المكان فيني أعمل ريبوت أو إعادة تشغيل للراوتر عن بعد، وخاصة إذا كنت بمكان يعني طابقي، فمثلا أنا بالطابق الأول والراوتر موجود بالطابق الثاني، بالإمكان عن بعد أعمل له إعادة تشغيل. إضافة من هذا المكان فيني أخذ باك أب عن جميع الإعدادات اللي ضبطتها بهذا الراوتر لحتى رجعها على نفس هذا الراوتر في حال عملت له ضبط مصنع عن طريق هذا المكان الابديت سيتنج. او فيني اعمل ضبط مصنع كامل للراوتر من هذا المكان ريستور ديفولت سيتنج، او عن طريق الدبوس في حال ما قدرت اوصل للاعدادات. وعندي تبويب الفريم وير ابديت اللي من هذا المكان فيني اعمل ابديت لكامل الفريم وير اللي موجود عندي. ومن تبويب الاكسس كنترول بهذا المكان فيني اعدل واجهة الدخول او اسم المستخدم وكلمة المرور الخاصين بواجهة الدخول اللي هن ادمن. ومن تبويب ديجينيسيس فيني بهذا المكان اعمل تيست لميزة الانترنت او اتصال الراوتر بشكل عام بالشبكة. واخيرا لوج كونفيجريشن بهذا المكان فيني حط تقرير كامل لشو عم يصير عندي بالراوتر، امتى طفى امتى شعل، مين دخل عليه مين خرج منه، طبعا هذا الشيء كلياته بيتم تسجيله بهذا المكان. واخيرا عندي تبويب الستاتوس يلي بداخله تقرير كامل عن ضبط الاعدادات، الوايرلس كلاينت، اسماء الاشخاص المتصلين او الاي بيات او الماك ادرس الخاصه بالموبايلات المتصله بالوقت الحاضر، الدي اتش سي بي كلاينت لشو انا وزعت اي بيات لمين، واوبشن كتير كبيره بهذا المكان. وهيك يا شباب بنكون عملنا جوله كامله ضمن واجهه الاعدادات الخاصه براوتر الدي لينك اللي بين ايدي الدي اس ال 2750 نيو. شكرا لمتابعتكم اصدقائي، والى اللقاء بفيديو جديد من فيديوهات قناه التقنيه عربيه.